السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكتس. النهاردة هنتكلم ان شاء الله عن الهيدنجز، فهي من اسمها هي العناوين. طب ايه هي العناوين؟ العناوين اللي هي بتظهر لنا في الصفحة لما بنعمل سيرش على اي حاجة، هتلاقي اللي بيظهر لنا هو العناوين اللي خاصة بالموقع، فلما بنضغط عليه بيدخل لنا على الموقع ويدخل لنا على العنوان بتاع الصفحة. تمام. طب احنا عندنا انواع من الهيدنجز. عندنا في الاول هي الهيدنجز عامه هي نوع من انواع الاليمنت. تمام. فهي بتتكون من ستار تاج واند تاج. تمام. احنا عندنا هنا كنا مستخدمينها في البروجكت اللي احنا كنا او المثال البسيط يعني اللي هو معانا من اول الكورس، فكنا مستخدمين هيد 4. طب تعالوا كده، احنا عندنا 6 انواع من انواع الهيدنجز، هيد 1 لغايه هيد 6. تمام. طب ايه اللي يفرق من هيد 1 لهيد 6؟ اكيد هما مش مدينا الارقام دي كده يعني اعتباطا، يعني اكيد في حاجة سبب منطقي ان هو يخلينا يبقى في H1 لغاية H6. اللي هو ايه بقى؟ اللي هي الاسباب ان H1 بيفرق عن H6 في الفونت سايز اللي هو حجم الخط. هتلاقي H1 اكبر واحد فيهم، بعد كده يقل H2 H3 H4 وهكذا لغاية لما نوصل ل H6. وبرضو في ترتيب الأهمية هنلاقي ان H1 هو اعلى ترتيب أهمية في ما بينهم خالص في الصفحة. تمام. يعني ايه اعلى ترتيب أهمية؟ يعني لو احنا بتستخدم انت موقع او بتعمل انت موقع معتمدين فيه على SEO او مهتمين بالSEO، الSEO اللي هو الارشفة في جوجل، يعني انت لما تيجي نعمل سيرش على موقع فنخليه ان هو يظهر في نتائج البحث في الصفحات الاولى. تمام. فدي هو ده الSEO. فالSEO بيعتمد ان احنا نبقى مهتمين بالعناوين، فانت لما تيجي تكتب الكود لازم تبقى واخد في الاعتبار ان لازم في كل صفحة يبقى فيه هيد 1 واحد. ايه هو الهيد 1؟ هيد 1 ده اللي هو العنوان الرئيسي للصفحة خالص، يعني لو في بانر فوق فهو ده الهيد 1 بتاعه. بعد كده اي عنوان تاني رئيسي هيبقى هيد 2. لو في عنوان فرعي من العنوان التاني اللي هو الهيد 2 هيبقى H3. تمام. وهكذا وهكذا وهكذا، بس هي الاغلبيه بيبقى لغايه H4، يعني ما في، يعني نادرا لما هتلاقوا مثلا H6 او H5، يعني انا ما قابلتهاش. تمام. تعالوا كده طيب ناخد الامثله نشوف يعني ايه حجم الخط ونشوف برضو ايه الاهميه دي ونشوف المواقع منفذها ازاي. تمام. تيجوا كده ده H1. تمام. نكتب heading 1. ماشي. نعمل 6 ونعمل هنا 2 3 4 5 سوري 6. تمام. دوت بس عشان يبقى انديكيتور بس لينا. تمام. نسيف ونروح نعمل ريفرش. هيد 1 ده اكبر خط فيهم. تمام. هيد 1 احنا قلنا ان هو ايه اكبر خط فيهم، وهو في الفعل هو اكبر خط فيهم، H6 هو اصغر واحد فيهم. وبرضو بالاهمية، ايه بالاهمية دي؟ تعالوا كده نشوف. لو عملنا هنا سيرش في جوجل وكتبنا HTML طلع لنا W3 Schools في الاول. تعالوا ندخل ثواني بس اوريكم. طلع لي ايه؟ HTML tutorial. تعالوا ندخل كده HTML tutorial ده طلع لي بره. طيب وفي هنا عناوين، يبقى اللي فوق دوت ايه العنوان الرئيسي، يبقى المفروض يبقى ايه؟ يبقى H1. تعالى كده ندخل نشوف اهو بالفعل H1. ليه؟ علشان هو العنوان الرئيسي. طب تعالوا كده، احنا قلنا اي عنوان تاني غير العنوان الرئيسي المفروض يبقى H2، فده يبقى ايه H2 اهو. صح. تمام. طيب احنا مفروض بصوا هنا دوت برضو عنوان، فاحنا مفروض يبقى H3 علشان دوت العنوان ده تحت ده. تمام. فالمفروض يبقى H3. فتحنا فعلا H3. تمام. فيبقى الاتشات لما بتتحط او الهيدنجز لما بتتحط هي مش بتتحط كده وخلاص، يعني مش اي فونت نلاقيه ان هو يبقى بولد فاحنا نروح حاطين اتشات. لا، هي الهيدنجز بتتحط بمقاييس معينة. تمام. يعني احنا مش اي فونت سايز عايزينه يبقى كبير، مش اي فونت عايزينه يبقى بولد نروح حاطين هيدنج. لا. تمام. بتتحط بمقاييس معينة. قلنا ان هو الهيد 1 بتبقى يونيك بس في الصفحة، ما ينفعش يبقى الصفحة فيها هيد 1 اكتر من واحد. بعد كده يجي العناوين التانية اللي هي هيد 2
وبعد كده اي عنوان تحت الهيد 3 الهيد 2 بيبقى هيد 3 وهكذا وهكذا وهكذا. تمام. طب تعالوا كده نشوف ايه تاني في الهيدنجز. الهيدنجز بيعمل البراوزر نفسه بيعمل له مارجن يعني ايه؟ يعني مسافة. يعني هتلاقونا ان هو في مسافة بين ده وبين ده وبين ده وبين ده وبين ده، يعني هتلاقي الكلام مش لازق في بعضه، ده باي ديفولت هو البراوزر بيحطها. تمام. طيب هو احنا هيد 1 دوت احنا لو حطيناه ما ينفعش نغير في الفونت سايز بتاعه، ما ينفعش نغير في حجمه، ان احنا حطيناه كده احنا مجبرين ان احنا نستخدمه كده؟ لا طبعا، احنا ممكن نغير في حجمه، اي حاجة احنا ممكن نغيرها. تمام. طب تعالوا بقى نغيره ازاي؟ ان احنا نستخدم الاتريبيوت اللي احنا استخدمناها اللي احنا قلناها المرة اللي فاتت، هي دي اتريبيوت اسمه ستايل، هنتكلم فيما بعد عنها. تمام. وهنقول فونت سايز 14 بكسل. تمام. ونسيف ونروح نعمل ريفرش. لو خدنا بالنا هيد 1 بقى اصغر من هيد 2. تمام. يبقى اي حاجة هو الغرض ان احنا يبقى هو في ارشفة جوجل هو يشوف ان ده هيد 1. تمام. بس الستايل بتاعه كله او شكله والفونت سايز بتاعه وكل حاجة احنا ممكن نلعب فيها براحتنا جدا. تمام. وبكده يبقى احنا كده خلصنا الفيديو النهاردة. يا رب يكون المعلومة وصلت. لو في اي كومنتس انتوا ممكن تسيبها لي وانا هرد عليها في اي وقت ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.